سلام حبيباتي، j'espère que vous allez bien. اليوم جيتكم ب une nouvelle vidéo اللي بزاف طلبتوها مني، واليوم la vidéo تاعنا مشتركة انا وزوجي. ما عرفت كيف نديرها وحدي، mais لازم قلت نوري لكم. Très bien، alors جبت لكم هاد les pépites ميم اللي راهم متوفرين في كاع المحلات، والسومه تاعهم 15 mille، 15 دينار. دوبتهم في هاد ال bocal كيما راكم تشوفوا، دوبتهم على الحرارة تاعهم normal. ديروها في ال on، ما ديروهاش في ال maximum، ديروها في ال on، خلوها تذوب bien كيما راني نوري لكم هنايا. والحاجة المليحه فيها ما توجعش، en plus ما توجعش وزيد هايلة. والله غير عبالكم انا سيتها له ليه وما وجعاتوش، قال لي ماشي كيما كنت نشري ايسيما، ايسيما تقتل. هذه هايلة، نسفت شوية عليها قبل ما درتها له، mais جاتو ما وجعاتوش. ها كيما راكم تشوفوا. Voilà، هاي لك ال résultat. تابليكيها bien، تيتاليها bien، ومن بعد تنحي، mais لازم قبل ما تنشف، لو كانت تنشف تتكسر لك. كاين واحد النوع تاع les pépites واسمو ستار بيل، ماهوش متوفر في الاسواق، mais بانت لي مي ما راهي تشبه لها، parce que انا استعملت بزاف انواع، mais ميم vraiment هايلة، وراني ابليكيتها وراكم تشوفوا معايا. شوفوا قبل ما تنشف انتو نحوها، parce que لو كان تنشف لكم تتكسر. ما حبيتش انا ندير في الوسط، parce que هو واش قال لي؟ قال لي ديري لي من ال côté تاع القميص، هو ما يحبش كي يلبس قميص يبان له هذاك حاشاك الشعر اللي من اللور. Ce qui fait نحيت غير جهة القميص، هذا ما كان قميص ولا تريكو. وفي الوسط انا ماذا بيا كنت حابة ندير لكم before after، mais ما حبش، قال لي ديري لي غير هذيك الجهة déjà هكا، وقال لي بزاف. راكو تعرفوا الرجال. تابليكيوها bien، صح ابليكيوها كيما راهي نايضه الشعرة، ماشي العكس، كيما نايضه الشعرة وحبطوا كيما راني وريت لكم هكا، ومن بعد نحوها. وماذا بكم ديروا une couche épaisse، ديروها ثقيلة، ما ديروهاش خفيفة، ديروها خفيفة ما تتكسر لكم. كيما انا هذه درتها خفيفة، شفتوا كيف جاتني، mais الاولى كي درتها ثقيلة كيما هذه ثقيلة. شوفوا لازم ديروها la couche تاعكم épaisse هايلة. و en plus اللي عجبتني فيها ما ماشي سخونة، عبالكم كنت نستعمل ايسيما ولا نستعمل des autres marques، عبالكم تحرق وسخونه وتكوي تكوي بزاف، mais هذه عجبتني. كي تكملي نحي هذوك الزايدين، نحيهم بيها ب la cire هذيك اللي بقات لك. شوفوا هذه كيف تنحى تمتم كي درتو une couche كبيرة. ان شاء الله تكون هاد la vidéo عجبتكم، وان شاء الله نكون فدتكم كيما انا. الحوايج اللي راني نجحت فيهم كاع راني بارطاجيهم معاكم، وراني كيما يقول لك الناس كاع تتعاون مع بعضها. هاي لك ال packaging تاعها، هام لك هادو les pépites، هام لك فلافه، وهادو ما يجوك تعاودي ترديهم لل bocal وتستعمليهم deux fois برك، ما تكثري parce que يكونوا معمرين بالوسمو، تعاودي تدخليهم bocal وتستعمليهم normal، صح ما تكثروش parce que هي رخيصة، تقدروا تعاودوا تشرو من جديد. عباكم كل حاجة les pépites جدد ينحاو لكم très bien، كي يكونوا معمرين بالشعر ما ينحوش. والاستعمالات تستعمليها plusieurs fois في la couleur تاعها vert، même كي تدخليها داخل ال bocal vert foncé هكا تكون دايبه. ان شاء الله تكون هاد la vidéo عجبتكم، ما تنساوش abonnez وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد تاعي.